يعني اللغة العربية الاصيله. يعني الا جينا نشوفوا في اللغة العربية ديالنا كتدقق، وبالاخص في القران الكريم، يعني كتلقى المصطلحات في المكان. الله سبحانه وتعالى ما مشى قالها الا عند المقام ديالو، عند المسائل. عندها معنى وعندها مقام. يعني كما كانش عند المقام ديالو كيبقى يقول مرأتي مرأتي مرأة فلان مرأة فلان مرأة. يعني ماشي كل آية ولا كل سورة يقول فيها هنا يقول مرأة، هنا يقول الزوجة، هنا. صح، كاين بصح. يعني غير في مثلا في مرأة زكريا، لأن في الأول مرأته. ولكن من بعد ما أصلح من ولدات اللي هو أصلحنا له زوجة. يعني بصح كاين يعني المصطلح جا بالمعنى الدقيق ديالو، وما عقلتش بالضبط المفسر اللي كان فسر هذا المصطلح هذا. ربما قال بحال بديت نتذكر la vidéo اللي كنت شفت المفسر اللي فسر هذا يعني هذا المصطلح، وضع يعني وبين يعني المصحف والقرآن الكريم كيبين وكيوضع الكلمة.